السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا حبايبي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله باذن الله كده هنعمل مع بعض كريب بالبشاميل. معانا هنا كده العصاج بتاعنا، الحاجه بتاعتنا اهي. ماشي. ومعانا هنا بقى بالنسبه للكريب كوبايه دقيق، ومعانا هنا كوبايه لبن وبيضه، وهنا معلقه خل صغيره ومعلقه سكر، ما تخافوش مش هتبان، وهنا ذره ملح وذره فلفل. هنضرب بقى الحاجه بتاعت الكريب دي في الكبه، ونرجع لكم بقى تاني. بصوا يا حبايبي بقى، انا ضربت الكريب بتاعنا اهوت. هنسويه بقى كده مع بعض على الطاسه بتاعتنا الجريل دي اهي. الطاسه دي انا جايباها مخصوص عشان خاطر نعمل بيها ايه الكريب. اهو. كريب بقى حلو، كريب حادق. بسم الله الرحمن الرحيم. انا طبعا مولعه النار. ازود بس شويه كده اهو. اهو لازم طبعا تلفيها اللفه دي عشان خاطر يبقى المفروض معاكي كده اهو. هنستنى بس ياخد لون، يستوي بس من الاطراف كده بس، وهنقلبه اول بس من الاطراف دي كده ايه، تبدا ترفع لوحدها كده، يبقى كده ايه استوى. بس ما دام الاطراف كده بتتعمل كده اهو اهو. بس طبعا انا مش هقلب دلوقتي، استنى بس ايه 5 كده عشان خاطر ايه ده مستوي من تحت، عشان مش هقلبه طبعا تاني بعد ما ايه ياخد لون من تحت اهو. ممكن نوطي النار شويه ونسيبه برضو براحته كده اهو. شايفين؟ هنكمل طبعا كله بنفس الطريقه دي، وهنتضير نعمل العصاج بتاعنا. بس طبعا بس ايه نخلص بس شويه كده اهو. كده اول واحده بتاعتنا بقى اهي. بصوا عامله ازاي وهي لسه على النار اهي. نبدا نشيلها كده ونكمل بنفس الطريقه دي. بسم الله الرحمن الرحيم. بس الاول ايه هندهن بس ايه حبه زيت كده برضو اهو. كده بقى على النار كده اهو. هنكمل برضو بنفس الطريقه دي. بسم الله الرحمن الرحيم. نولع بس النار كده، هنحط بقى معلقه سمنه كده على ما نخلص الكريب بتاعنا، على النار برضو الناحيه التانيه اهو. هنحط بقى البصل بتاعنا كده بس ايه نبدله بس شويه عشان خاطر العصاج بتاعنا. ممكن تنزلي باللحمه انت بس في الاول، وممكن تنزلي برضو بالبصلايه تتبليها هي الاول، كل واحد على حسب راحته. عشان بس تفضل كده على ما نشوف الكريب بتاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. وشلت التانية اللي كانت على النار وحطيت واحدة تانية اهو، على ما البصلة بتاعت اللحمة تتشوح معانا. بسم الله الرحمن الرحيم. البصلة بتاعتنا اهو. انزل بقى باللحمة بتاعتي. بسم الله الرحمن الرحيم. هنقلب بقى اللحمة بتاعتنا كده اهو. مش عايزه اقلب فيها كتير اهو، سيبها بس ايه تاخد ايه لون كده. نبدا نشوف مع بعض ايه الكريب بتاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم اهو. على ما دي تخلص كده نحط البهارات بتاعتنا اللحمه. بسم الله الرحمن الرحيم. انا مش هحط غير ملح وفلفل بس
مش هحط اي حاجه تانية، بس كده. طبعا كنت موطيه النار واعلي شويه اهو. هنبقى نشوف الكريب بتاعنا كده خدت اللون اهو، نشيلها. بصوا يا حبايبي اللحمه بتاعتنا خدت لون اهي، هي البصلات بتاعتنا. ننزل بقى الفلفل الالوان بتاعنا كده، نهنزل الزيتون بس مش دلوقتي، الزيتون ده يعني اخر حاجه فانا هحطها، عشان انا طبعا مش عايزه الزيتون يبقى مستوي يعني. واسيبه برده كده مع نفسه، وابص على الكريب بتاعنا برده. بسم الله. لسه اعلي بس النار 5 بس دي. خلص بقى الكريب بتاعنا ماشي، وارجع لكم بقى ايه وانا بحط الزيتون على اللحم المفروم. بس بقى انا قلبت اهوت، خلصت الكريب بتاعي. هنزل بقى بالزيتون بتاعنا كده الجميل اهو، هياخد تقلبتين، هقلب بس تقلبتين كده اهو، وهنطفي عليه. انا مش محتاجه منه اكتر من كده اهو. هرفع بقى من على النار كده، هقعد داير اعمل البشاميل بتاعي. نحط بقى ايه، بسم الله الرحمن الرحيم، معلقه كده، ودي التانيه، ودي التالته. شرحه هنحط برضو الايه، الدقيق بتاعنا يبقى 3 دقيق و3 سمن. بس الاول بس دي تسيح بس كده، عشان هي ايه هجيب بيها. ادي 1، ادي 2، ادي 3. انا مش بعمل بشاميل يا جماعه للمكرونه، هعلي بس النار. للمكرونه انا بعمله للكريب، ولا هو خفيف ولا هو تقيل. بس كده التشويحه بتاعت الدقيق دي اللي بنشوحها في السمنه، احنا كده بنسوي الدقيق. هنزل بقى باللبن. الناس اللي بتقول ان اللبن الدقيق بتاعها البشاميل بيكلف منها، تفضل بس تقلب كده وما تخافش، وهيفك وهيبقى زي الفل اهو. بص عامل ازاي اهو، مفيش اي تكتلات ولا اي حاجه. لو في اي تكتلات كانت بانت. هنحط هنا حبه ملح صغننين كده على البشاميل بتاعنا. هنحط كده ايه ذره فلفل صغنططه كده اهوت، مش كتير بس منه ايه اسمر فباين. هنحط هنا مكعب ايه مرق دجاج. افضل اقلب كده لحد ما القوام بتاعه يتقل معايا كده اهو. قلب اهو. بصوا الكرب بتاعنا بسم الله الرحمن الرحيم زي الفل خالص اهو اهو. تعالوا بقى هنا البشاميل بتاعنا، استنى يتقل كده. بصوا يا حبايبي بقى القوام بتاعنا اهو بتاع البشاميل. نحط بس في الصينيه بتاعتنا كده، بسم الله الرحمن الرحيم، معلقتين بس كده. بصوا يا حبايبي بسم الله الرحمن الرحيم، نلفها رول كده
بسم الله. نجيب واحدة كمان اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. لو عندك من جبنة موزاريلا كتير حط على البشاميل، عندك جبنة موزاريلا كتير حط على البشاميل. احنا هنكتفي احنا بالنسبة لنا باللي هنحطه على الوش اهو. هكمل كله بنفس الطريقة كده، ارجع لكم تاني يا حبايبي. حبايبي انا خلصت اهو. نحط بقى البشاميل بتاعنا. بسم الله الرحمن الرحيم. احنا لسه هنقعد نحط بالمغرفة. بسم الله الرحمن الرحيم. خدوا بالكم ان البشاميل مستوي الكرب مستوي واللحمة متعصجة كويس، يعني هي ايه مش هتاخد، يعني يا دوبك تاخد غلوة بس في الفرن كده. استنى عشان احنا هننسى نحط حاجة مهمة. نحط الجبنة الموزاريلا بتاعتنا يا دوبك وشها بس يحمر ونطلعها من الفرن واوريها لكم بقى لما تطلع من الفرن. حبايب قلب الصينية بتاعتنا طلعت اهيت. هقطع كده اهو. بسم الله الرحمن الرحيم. اقطعها زي المكرونة كده اهوت. بسم الله الرحمن الرحيم. استنى بس اسيب الطبق بس كده من ايدي، امسك بايدي الاتنين. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاجة كده جميلة جميلة جميلة. بيني وبينكم انا اول مرة اعملها، بس حاجة فاخر من الاخر. لايك وشير للقناة بتاعتنا، فعلوا الجرس عشان يوصل لكم مننا كل جديد. ماشي، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.